السلام عليكم، اهلين حبيباتي، كي راكم دايرين؟ نتمنى كاع تكونوا لاباس وبخير وفي صحه جيده. نتمنى هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. شوفوا الغاليات، اليوم طليت عليكم بالطرطه الروسيه باسهل طريقه وجيت نشارك معكم الوصفه ونتمنى ان شاء الله تعجبكم وتخلوا لي رايكم في التعليقات. نروحوا مباشره للطريقه والمقادير وبسم الله ونصلوا على النبي في التعليقات وبدوا معايا بهذاك الجام. الله يسقد لكم السعد والايام فضلا وليس امرا. حبيباتي في الكسرونه تاعي ندير 2 مغارف عسل ونزيد معاهم 2 مغارف تاع دهن و2 مغارف تاع السكر. نحكم الكسرونه ونحطها فوق الغاز على نار مهيله ونخلوها حتى يذوب لنا هذاك السكر والدهن، وما ننسوش نقعدوا نحركوا فيها بالفوي. ونجو للكريمه اللي نحشو بها طرطه العسل تاعنا ولا طرطه الروسيه. نديروا فيها المايزينا، السكر، 2 كيسان تاع الحليب وهذيك الرشه تاع لافاني ونحطوها فوق الغاز على نار مهيله. كي تعقد لنا نديروها فيان ونخلوها حتى تبرد. ما ننسوش نغطوها باش ما ديرلناش هذيك القشره ملفوقه البنات كيما راكم تشوفوا انا درتها في هذا الطبسي، ونخلوها فوق البوطاجي ما نديروها لا في الفريجيدير ما والو. كيما راكم تشوفوا راه داب لي هذاك العسل مع الدهن والسكر. هنايا نروحوا نجيبوا مغرف صغيره تاع البيكربونات وفي نفس الوقت نقعدوا نحركوا يا البنات. شوفوا كي راهي تتفاعل يعني غادي يصرى فوران، غادي تطلع هذيك البيكربونات وكاع، بصح شوالا قعدوا تحركوا التحريك المستمر. بعد ما ولنا الخليط تاعنا بهذا اللون كي شغل كراميل، شنديروا البنات نحطوه في هذا اليان اللي نديروا فيه العجينه لاباط، بصح شوالا نخلوه في هذه الفتره في هذه المرحله نخلوه يبرد غايه، ما نخدموش والخليط هذا حامي سخون، خلوه حتى يبرد. نجيبوا ربع حبات تاع البيض، الا كان البيض عندكم حجم كبير جيبوا 2 حبات، بصح كيما انايا البيض تاعي كان صغير جبت 4 حبات. نبدو نضيفو بالحبه ونخلطو في نفس الوقت بالفوي، نخلطوه غايه، حبه الاولى الزوجه الثالثه حتى نكملو الكميه تاعنا. بعد ما درنا البيض وضربناه نروحو نزيدو مغرف صغيره تاع لافاني ونجو نلمو الخليط تاعنا بالفرينه. دوك نشوفو شحال تديلنا فرينه اكزاكت. كيما انايا هنا عندي مبدئيا هادو 2 كيسان، نضيف الكاس الاول ونزيد الكاس الزوج ونبقى نلم ونشوفوا شحال تاكل لنا فرينه. وكاين اللي الفرينه تاعها تشرب وكاين اللي ما تشربش، يعني انواع الفرينه تختلف. نروحوا نلموا العجينه تاعنا مع بعضنا وغادي نحكي لكم واحد الحكايه يا البنات انا تصادفت معاها وعجبتني وبغيت نقولها لكم. تقول مولات الحكايه عندي خويا غير كيما تزوج، عنده واحد 6 شهور نتاع زواج، عايش معانا في الدار، بصح ماما شرطت عليه من نهار الاول يدير كوزينته وحده، يعني يفرق يدير داره وحده هكا باش تقعد العلاقه مليحه بيننا وبين مرت خويا. وكيما كان الحال خويا دار داره وحده ومرته الحق تاع ربي كانت انسانه من اطيب خلق الله، عاقله ومدينه وتحترمني وتحترم ماما واخواتاتي كي يجوا تعرض عليهم وتضيفهم، يعني ما كان كاين حتى مشكل بيناتنا. واحدة المرة جاو خياتي ضياف كانوا بايتين بليلة مقبل هما وولادهم، كنا قاعدين على مائدة الفطور حتى طبطب علينا خويا حلينا عليه ودخل جا قال لنا راكم مقصرين كاين حاجة والله ما راني عارف كيفاش غادي نواجه الامر. قالت له اختي الكبيرة قول لنا شكاين، قالها فلانة راه توفى الوالد نتاعها. جات اختي قالت له باللي لا اله الا الله والله يصبرها وعزاتها وكاع، وقالت لها عيط لها هنايا لتحت تهود عنا نعدموا لها الاجر ونصبروها ونبكوا معاها ونزيدوا نروحوا معاها لدار والديها ونديروا الواجب. راح لغالها خويا ماشي عارف كاع كي يتمشى يتلفت ويشوف موراه، قالها هودي راهم البنات مسحقينك. جات عنا صبحت علينا راه لها خويا وقالها انت انسانه مؤمنه وتخافي ربي وتامني بالقضاء تاع ربي. قالت له واه شكاين، قالها قولي لا اله الا الله راه الوالد تاعك توفى. يا ريته ما قال ويا ريته ما نطق. ونحكي لكم شويه على مرت خويا، ما شاء الله قلت لكم انسانه عاقله وهاديه بصح شواله جايبه روحها ما شاء الله سمينه وخشينه سمينه بالبزاف. غير سمعت الخبر وتنقز عليه يا خياتي، نقصت على خويا لصقاته في الحيط.
هو جاي مسكين قليل الصحة، ولا تجبد فيه وتقول إلا بابا إلا بابا، وتخنق فيه وهو يفك في روحه. وخواتاتي تاني جاو يجروا ليها باش يفكوه منها، واللي تقرب لها تعطيها بصبعة للوش، ومن بعد قاعدة تجري وتضرب في روحها وتندب في وجهها. وواحد المنظر يا خياتي شنقول لكم، وتضرب في يديها مع الحيط، واللي تقرب لها تدمرها، تطيحها تجرجرها. حنا ماناش بصحتنا كيفها ومعينا نهدو فيها والو. المرا موالف هادية ورزينة، خويا ضفراته طاح على ظهره، والصغار ولاد خياتي يجروا ويقولوا مدابزه اهربوا اهربوا. اختي الصغيره تبكي ربي اللي خلقها، وانا يا قعدت مدهوشه، هربت لشمبرتي وقعدت نطلع عليها غير من الباب. قلت له كانت تجي عندي نبلع عليها الباب. وحده من خواتاتي قالت لها يا مرأة الصبري، حتى الرسول عليه الصلاه والسلام وتوفى، وراهم والدينا تاني ماتوا وما درناش كيما راكي دايره نتيا. هي هايجه واختي تزق عليها وتقول لها اتقي الله يا مرأة، وتنوضلها تجري موراها، واختي تجري ليا للشامبرا. بلعت عليها الباب، اختي تطب وتقول لي غاديه تجيفني حلي عليها. لحقت على اختي وتحكمها وتجبدها وتجرجرها في وسط القاعه، وقاعده تمخط فيها وتقولها بابا مات بابا مات. واختي تقولها يا حي غير نزعقوا ما ماتش، غير نزعقوا ما ماتش. اخر حاجه نسمع في خويا يقول هذا الجهل، هذا الجهل تاع بصح، والدور له ويروح يبلع الباب على روحه وتخلل داره وخلانا معاها بالسيف باش تكالمت وباش هدات. ما نعرف إلا صدفة ولا زادت عليها. المهم فاتوا عليها سنوات وما زلنا نخافوا عليها ونخافوا منها كي يكون موقف كيما هذا. هذه هي القصة يا البنات، وكي قريتها شوفوا ياك الموقف شوية صعيب بصح ما نجمتش بالضحك، هبلت. وخلوا لي رايكم في التعليقات. المهم حبيباتي نقولوا الوصفة تاعنا كيما شفتوا، رانا لمينا العجينة بالفرينة ونخلوها طرية البنات، ما نشفوهاش بزاف، نقطعوها كويرات يا البنات ونخلوها ترتاح مدة نص ساعة. هما يجونا 8 كوريات بصح من بعد غادي تلقوا اكثر. المهم البنات نجيبو بابي كويسون تاعنا، نحلو العجينه تاعنا، نرشو شويه فرينه، ونجيبو كاش طابع تاع السيرسو يكون كبير. انا عندي تاع القلب درته، تنجمي ديري مدور ولا تقطعيها بالخدمي شكل مربع. هذه هي. نحلو العجينه رقيقه بزاف يا البنات حتى تولي شفافه. قلت لكم نطبعوها ونتقبوها بالفرشيطه كيما راكم تشوفوا، وندخلوها طيب على الظهر تاع البلا، يعني البلا تقلبيه وتحطي فوقه العجينه تاعك وتدخليها طيب على نار تكون مهيله، شعلي عليها شويه من تحت ومن بعد كاينه من الفوق وخرجيها. وهنا يا البنات راني كملت كاع العجينه تاعي وجاتني وقيله واحد 8 ولا 9 والله ما عقلت. المهم كيما راهم شوفوا السمك تاعها البنات ماشي بزاف. وعلاش قلت لك تقبيها غايه بالفرشيطه البنات باش ما ديرلكمش هذوك الفقاعات. انا تقبتها كاع هكا ودارت، اللهم انتيا تقبيها مليح كي تخرجيها من الفور ماشي تمتم. تروحي تقلعيها من هذاك البابي كويسون، خليها حتى تتماسك باسكو تولي كيما الكاليطه البنات، تولي قاصحه. لو كانت تزيري عليها تتفتت بصح من بعد كي نديروا لها الكريمه وكاع تولي طريه تذوب في الفم. المهم حبيباتي كيما راكم تشوفوا، شوفوا الله يبارك خرجت علامه. هنايا جيت باش ندير المونتاج. هنايا يا البنات نولو نخدموا الكريمه تاعنا اللي نديروا بها المونتاج تاع كيكه العسل. شنديروا البنات؟ هذه الكريمه اللي خدمتها معكم تاع المايزينا نفرغوها في اليان، نزيدوا عليها 2 مغارف تاع بودره شانتيي، ونزيدوا عليها 1 فرماج طبيعي. علاش؟ يكسر لنا الحلاوه ويعطينا هشاشه لهذيك لاكريم. هنا البنات نضربوا كل شيء مع بعض، نضربوا كل شيء بالباتور مده 10 دقائق حتى تولي عندنا اون كريم ليس. وهذه لاكريم البنات انا معتمدتها في التيراميسو، نمونطي بها لي طارت، نديرها في التحليات، نديرها مع لي بودوا. شوفوا واحد لاكريم علامه شابه يا البنات وخفيفه وهشيشه، والبنه تاعها علامه سيرتو لا كان عندكم لافاني ليكيد. نجو هنايا البنات نجيبوا هذيك الطرطه تاعنا نحطو بالوحده ونديروا لاكريم ونزيدوا الزوجه فوقها هي رايحه حتى نكملوا الطرطه تاعنا كومبلي. وما ننسوش البنات كي نديروا لاكريم نديروا هذيك الطبقه الثانيه نضغطوا بيدينا شويه. علاش؟ باش تتماسك. والبنات هذه الطرطه اقتصاديه بزاف، شتو ما فيها لا مكونات بزاف لا والو. وتاني كلبنا ما نحكي لكمش، عندكم كيفاش طلعتها وتجي واقفه وتجي البنه تهبل وتحمر الوجه تاني. كيما راكم تشوفوا راني كملت لها كاع هذيك لاكريم، وتاني كندور لها على لي كوتي نسدد هذوك الحواشي ندير لاكريم في لي كوتي. والبنات هنايا كاين حاجه في الديكوراسيون في التزيين كل وحده وكيفاش تزين الطرطه تاعها. انا كان عندي غير الكوكاو ايفيلي، راني درت لها كيما هكا في لي كوتي الكوكاو.
والفوقه نديروا لها غير مسحه خفيفه من هذيك الكريمه تاعنا، ما نكتروش بزاف من الفوقيه البنات، غير مسحه خفيفه كيما راكم تشوفوا. صاي كملت لها كاع لي كوتي وزينتها كيما قلت لكم بالكوكاو ايفيلي. ومن الفوقه البنات كان عندي هذوك لي شوت تاع الكاطو، طحنتهم ودرتهم من الفوق. وشوفوا لي غير كيما هكا وتعجب والله يا البنات، غير كيما هكا وتعمر العين. وها راهي وينه الطرطه تاعنا بعد ما درت لها الكوكاو. قادرين من الفوق البنات ديروا شوكولا، ديروا حاجه اللي بغيتو، زعما ماشي اجباري ديروا الكاطو ولا. وكاين اللي يدير لها الكاطو كاع في لي كوتي، في بلاصه وين درت انايا الكوكاو يدير لها كاطو هذا تاعها. ونخلوها تاني كتبات باش غدوه ان شاء الله نقطعوها البنات، ما نقطعوهاش تمتم باش تتشرب من هذيك الكريمه وتزيد تطرى اكثر واكثر. وتاني خلوها على الاقل زعما لا تقلقسوا عليها 4 سوايع على الاقل. المهم حبيباتي هذه هي الوصفه تاعنا. وشوفوا لي هنايا كي قطعتها هذوك الطبقات باينين وهذيك الكريمه باينه وتجي تعمر العين وتقطع لنا كميه كبيره. هذاك انايا السيرسو تاعي تاع القلب صغير كاع هكا وقطعت لي كميه كبيره. المهم البنات مليحه للسهرات، مليحه للقعدات، مليحه اللي يبغوا التحليات وحاجه ماشي حلوه بزاف وبنينه. هذه ننصحكم بها الكيكه الروسيه ولا طرطه العسل. المهم حبيباتي هذا هو الفيديو تاعنا، تهلاو لي في رواحكم والسلام.